تسدها. ما تجتمع في السالفة حرف وعدد، حنا نجيب حروفها ونعدها، حنا نجيب حروفها ونعدها. ما شاء الله الرحمن يا صوت الرعد، والبرق والأمزان يخطب ودها، والبرق والأمزان يخطب ودها. ما تلزم المزنة وما هلت مدد، يا مرحبا من حدها لا سدها، يا مرحبا من حدها لا سدها. والليل فونا يوم ما حان الوعد، تعدنا في الكايدة ونعدها، تعدنا في الكايدة ونعدها. من البلد جاتنا ومن بر البلد، تقطع لنا من ودها ونودها، تقطع لنا من ودها ونودها. يا بتنعن ربعنا عاد ولد، حيا الله الشيخان على شدها، حيا الله الشيخان على شدها. حيا الله الضيفان من كل البدد، مدت خطاها واليمين مدها، مدت خطاها واليمين مدها. في محفل جعله عمى عن الحسد، يلا تصك ابوابها وتسدها، يلا تصك ابوابها وتسدها. كل العين اللي يجمل فرهدد، اللي بنى له قمة ما هداها، اللي بنى له قمة ما هداها. مذهبة عزوتها ولد رشد أشد. ألف مبروك، الله يتمم على خير إن شاء الله يوفقهم. مذهبة عزوتها ولد رشد أشد من حد الجنابي حدها، أشد من حد الجنابي حدها. أن الحباب أسوات حبل من مسد، على الرجال اللي صعيب ضدها، على الرجال اللي صعيب ضدها. حن الحباب والعيون من الرمد على عوانيها. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم بارك لولدنا منصور وأهله واجمع بينهم في خير يا رب العالمين. مبروك مبروك يا منصور الزواج. عوانيها يذعذع نداها، وعلى عوانيها يذعذع نداها. حن الحباب نحل صملة العقد، نقف عليها لين يصغر خدها، نقف عليها لين يصغر خدها. حن الحباب اشوارنا صيدة فهد، الاشوار صيده لعنب ومن لداها، الاشوار صيده لعنب ومن لداها. نسند على قحطان في جد وسند، ابنا مضم اللي تعب كدها، ابنا تسدها. ما تجتمع في السالفة حرف وعدد، حنا نجيب حروفها ونعدها، حنا نجيب حروفها ونعدها. ما شاء الله الرحمن يا صوت الرعد، والبرق والأمزان يخطب ودها، والبرق والأمزان يخطب ودها. ما تلزم المزنة وما هلت مدد، يا مرحبا من حدها لا سدها، يا مرحبا من حدها. يا سلام يا مقاديم قوم صلبها، من وصل فينا بحبل النسب حبلة جوي، سعد عينه دامت الشمس تعبد ربها، باسم قوم الطيب والعز والمجد التلي. يا سلام يا مقاديم قوم صلبها، من وصل فينا بحبل النسب حبلة جوي، سعد عينه دامت الشمس تعبد ربها. ارحبوا يا ضيفان، ارحبوا. ارحبوا، الله يحييكم. عليكم السلام. مساكم الله بالخير. الله بالخير. والله سلامة الجميع. جتنا دعوة من رفيقنا، حبينا نشاركه في أفراحه هو وأولاده، ونطلب الله العلي العظيم الذي لا يدعو سواه أن الله يوفق المتزوجين ويجمع بينهم على خير ويرزقهم الذرية الصالحة. الحقيقة إن احنا تفاجأنا على أساس إن احنا مضيفة ما احنا ضيفان، أصبحنا حنا الضيفان وأنتم المضيفة وكل واحد. ما أدري كيف تغيرت الأصول، ولا السد واحد وحنا جماعة واحدين. والسلام عليكم. الله يحييكم، كلنا ضيفان ونضيف، مرحبا، الله يحييكم الكل الجميع. ثاني شيء ابو محمد سلامتك اللي يسمع، معنا لكم هنا 10,000 تعذرونا عليها، ما عاد حين جايكم بصوت ولا مقومينكم ولا مقعدينكم، والله يطول عمركم من يسمع. ما ثمانية لكم هم 2000 فيها صنعة، والله يعافيكم من يسمع. يا ابو يحيى، انت قد كلمت ووفيت الودي وقد ادولت دلوك، وحنا عندنا عادة يا جماعة نتكلم باسمي وباسم رفيقي، ممنوع ان احنا ناخذ وناكل من رفيقنا اي شيء. انتم قد قدمتوا الطلاقه في كل شيء، الله يحفظكم، ولا في شيء رجعها، الله يحفظك كل شيء، الله يحفظك. هذا فرض سلام عليكم. الله يسلمكم يا ابو يحيى، ابدا عندنا طال عمرك حاجة ان ما ناكل رفيقنا ولا شيء. الله يستر عليكم، انتم قد شملتوا في اولها طال عمرك، الله يحفظكم. زلوا الله يحييكم. مرحبا الف، يلا حيهم. يبارك للمعرسين ان شاء الله. حيا الله الجميع، يا مرحبا يا مرحبا. تفضل تفضل. اللهم امين، الله يكسبنا وياكم الطيبين. ما بدنا نكمل موقف، والله يوفقهم ان شاء الله. اللهم امين. الله يحييك. حيات المطر. اسود حبل من مسد على الرجال اللي صعيب ضدها، على الرجال اللي صعيب ضدها، حنا الحبابات والعيون من الرمد، على عوانيها يذعذع ندها، وعلى عوانيها يذعذع ندها، حنا الحباب نحل صملة العقد، نقف عليها لين يصغر خدها، نقف عليها لين يصغر خدها، حنا الحباب اشوارنا صيدة فهد، الاشوار صيده لعنب ومن لدها، الاشوار صيده لعنب ومن لدها، نسند على قحطان في جد وسند، ابن مضيمة اللي تعب كدها، ابن مضيمة اللي تعب كدها، قحطان ربعي لا تعدون العدد، يا مخبل اللي قام يبغى عدها، يا مخبل اللي قام يبغى عدها، قحطان ربعي لا تعدون. حيا الله الضيفان من كل البدد، مدت خطاها واليمين مدها، مدت خطاها واليمين مدها. سلامتكم. الله حيهم. الله يبقيك. حياكم الله. يا مرحبا. مبروك ما سويت. حيهم. الف الف مبروك. الله يبقيك. في محفل جعله عمى عن الحسد، يلا تصك ابوابها وتسدها، يلا تصك ابوابها وتسدها، ما تجتمع في السالفة حرف وعدد، حنا نجيب حروفها ونعدها، حنا نجيب حروفها ونعدها، ما شاء الله الرحمن يا صوت الرعد، والبرق والأمزان يخطب ودها، والبرق والأمزان. أول القول ذكر الله سبحانه، يا سلامي على ذربين الأفعال، الرفيق الكفو جينا على شانه، والنشامات تلبي دعوة الداعي. أول القول ذكر الله سبحانه، يا سلامي على دربنا الأفعال، الرفيق الكفو جينا على شانه، والنشامات تلبي دعوة الداعي. أول القول ذكر الله سبحانه، يا سلامي على دربنا الأفعال، الرفيق الكفو جينا على شانه، والنشامات تلبي دعوة الداعي. أول القول ذكر الله سبحانه، يا سلامي على دربنا الأفعال، الرفيق الكفو جينا على شانه، والنشامات تلبي دعوة الداعي. أول القول ذكر الله سبحانه، يا سلامي على دربنا الأفعال، الرفيق الكفو جينا على شانه، والنشامات تلبي دعوة الداعي. أبارك الله. السلام عليكم. عليكم السلام. مساكم الله بالخير. يا مرحبا يا ابو ناصر، نيابة عني وعن جماعتي الحاضرين والغائبين، نقول الله يوفق المتزوجين ويبارك لهم ويرزقهم الذرية الصالحة. الجماعة يعتذرون منك طول المسافة، كلهم ودهم انهم حضروا صغير وكبير، ولكن تعرف عن طول المسافة. انا اموني ولا بطلب منهم، لا حاضرهم ولا غايب، ومعي نفعة لهم 20,000 ريال كالعادة، إن هي كثيرة فتستاهل، وإن هي قليلة فسمنها الرفقة وسلامتكم. تسلمون، عطاكم سبيل وانتم ملاء، ويا مرحبا بالجميع. الله يسلمك. حياكم الله، حياة المطر، اقرطوا حياكم الله. دام فضلكم. تسلمون. هذه 20,000. تسلمون. لا هنت لا هنت. يلا يلا يا جماعة، يلا اقرطوا. يلا حيوا. مرحبا. تفضل يا ضيفان. باكم الله، كلنا ضيفان. الله يوفقهم. حياكم الله. السلام عليكم. السلام عليكم. وعليكم. مرحبا. يلا حيا الضيفان. حياكم الله. حيهم. يلا حيهم. من مدها بمحفل جعل عماعن الحسد، يلا تصك ابوابها وتسدها، يلا تصك ابوابها وتسدها، كل العين اللي جمل في الهدد، اللي بنى له قمة ما هداها، اللي بنى له قمة ما هداها، كل بت عزوتها ولد رشد، اشد من حد الجناب حدها، اشد. تصك أبوابها وتسدها. ما تجتمع في السالفة حرف وعدد، حنا نجيب حروفها ونعدها، حنا نجيب حروفها ونعدها. ما شاء الله الرحمن يا صوت الرعد، والبرق والأمزان يخطب ودها، والبرق والأمزان يخطب ودها. ما تلزم المزنة وما هلت مدد، يا مرحبا من حدها لا سدها، يا مرحبا من حدها لا سدها. والليل فونا يوم ما حان الوعد، تعدنا في الكايدة ونعدها، تعدنا في الكايدة ونعدها. من البلد جاتنا ومن برا البلد، تقطع لنا من ودها ونودها، تقطع لنا من ودها ونودها. غيابة عن ربعنا عاد ولد، حيا الله الشيخان على شدها، حيا الله الشيخان على شدها. حيا الله الضيفان من كل البدد، مدت خطاها واليمين مدها، مدت خطاها واليمين مدها. في محفل جعله عمى عن الحسد، يلا تصك ابوابها وتسدها، يلا تصك ابوابها وتسدها. كل العين اللي جمل فرهدد، اللي بنى له قمة ما هداها، اللي بنى له قمة ما هداها. مغابة عزوتها ولد رشد، أشد من حد الجنابي حدها، أشد من حد الجنابي حدها. أن الحباب أسوات حبل من مسد، على الرجال اللي صعيب ضدها، على الرجال اللي صعيب ضدها. حن الحباب والعيون من الرمد، على عوانيها يذعذع ندها، وعلى عوانيها يذعذع ندها. حن الحباب نحل صملة العقد، نقف عليها لين يصغر خدها، نقف عليها لين يصغر خدها. حن الحباب اشوارنا صيدة فهد، الاشوار صيده لعنب ومن لدها، الاشوار صيده لعنب ومن لدها. نسند على قحطان في جد وسند، ابنا مضيمة اللي تعب كدها، ابنا مضيمة اللي تعب كدها. قحطان ربعي لا تعدون العدد، يا مخبل اللي قام يبغى عدها، يا مخبل اللي قام يبغى عدها. مساكم الله بالخير، كيف انتم يا الربع؟ مبروك الزواج، عسى الله يوفقه ان شاء الله، الله يسلمكم ان شاء الله. حياكم الله. هيا هيا منصور، ضيفان يا منصور، هيا. حياكم الله. الله يسلمكم، سلامة الجميع، مساكم الله بالخير جميع. جانا دعوة من خوينا منصور بن ناصر، أقبلنا مشاركين ومباركين، والله يوفق الجميع. ومعنا رمز عطا، كل عطاته وزمه، وسلامة الجميع. الله يسلمكم جميع. سلمكم الله. الله حيهم. الله يسلمكم، حياكم الله. يا مرحبا، الله يبارك فيك، حياكم الله، يا مرحبا، ارحبوا. الله حيهم. الله. حياكم الله. يجيكم الله. حياكم الله. الله حيهم. الله يبقيك. الله يرحمه. حياكم الله. حيهم. حيهم إن شاء الله. ما سويت مبروك. يلا حيهم. الله يبقيك. مرحبا الف. تفضلوا. تعالوا سلم على الرب. تفضلوا حياكم الله. السلام عليكم. يلا حيهم. اقطوا حياكم الله. الله يحييكم ان شاء الله. الله يحييكم. يا مرحبا. الله يحييكم. يا مرحبا حياكم الله. تفضلوا تفضلوا حياكم الله. يا مرحبا. الله يحييكم. السلام عليكم. حيهم. اللي قام يبغى عدها يا مخبل، اللي قام يبغى عدها احطين ربع لا تعدون العدد يا مخبل، اللي قام يبغى عدها يا مخبل، اللي قام يبغى عدها ما تجتمع في السالفة حرف وعدد، حنا نجيب حروفها ونعدها، حنا نجيب حروفها ونعدها. ما شاء الله الرحمن يا صوت الرعد والبرق والأمزان يخطب ودها، والبرق والأمزان يخطب ودها. ما تلزم المزرعة وما هلت مدد يا مرحبا من حدها لا سدها، يا مرحبا من حدها لا سدها. والليل فانا يوم ما حان الوعد تعدنا في الكايدة ونعدها، تعدنا في الكايدة ونعدها. من البلد جاتنا ومن برا البلد تقطع لنا من ودها ونودها، تقطع لنا من ودها ونودها. غيابة عن ربعنا عاد ولد، حيا الله الشيخان على شدها، حيا الله الشيخان على شدها. حيا الله الضيفان من كل البدد، مدت خطاها واليمين مدها، مدت خطاها واليمين مدها. في محفل جعله عماعين الحق. ويبلغك السلام وانت مشاركتك. تسلمون. واحنا اولادك. اسمع مني، احنا اسمع مني، خليني اكمل بعدين اتكلم. احنا اولادك واحنا ما جينا الا مشاركة ومحبه لكم جميعا. وانت والله غلاتك عندنا لا لها وزن عندنا، يكون حربين جومان. اسمع مني، اسمع مني، والله اسمع مني، والله العظيم اللي تاخذها من ابوي فيها رسالة، فيها رسالة. اجل العريس ياخذها، والله اللي ياخذها العريس ولا بالشيء. العريس وين العريس؟ تاخذها حرام، تاخذها حرام. خلاص يا منصور، عند ابوي. عطها من ابوي، عطها من ابوي، خذها من ابوي. الله يقدرنا على رد جميل. ما احنا بس شرتكم والغنى. الله يقدرنا على رد جميل، كثر خير وجمل حالك. الله يحييك. اقلط. الله يحييك. حياكم الله. والله ماني باخذ. بالمحفل جعله عماعين الحسد، يلا تصك ابوابها وتسدها، يلا تصك ابوابها وتسدها. كل العين اللي يجمل في الهدد، اللي بنى له قمة ما هداها، اللي بنى له قمة ما هداها. كل بت عزوتها ولد رشد، اشد من حد الجنابي حدها، اشد من حد الجنابي حدها. ان الحباب اسود حبل من مسد، على الرجال. بابها وتسدها. ما تجتمع في السالفة حرف وعدد، حنا نجيب حروفها ونعدها، حنا نجيب حروفها ونعدها. ما شاء الله الرحمن يا صوت الرعد، والبرق والأمزان يخطب ودها، والبرق الله يبقيكم، الله يعافيكم. صلوا على النبي. أولا نسأل الله العلي العظيم اللي جمعنا في هذا الموقف أن يجمعنا في جناته، جنات النعيم، وأن يديم علينا نعمة الأمن والأمان. الأمر الثاني، جانا دعوة من زميلنا منصور، وعسى الله يوفقه ويبني بيته على الصيب والنصيب والحظ اللي ما يخيب. جيناه يا اخوياه، الحاضر قد هو يشوفه والغايب عذره معه، ومعنا له عطاء 31,100 ريال، فإن كان هي كثيرة فتستاهلها يا منصور وما قدمت يمناه، وإن كان هي قليلة فتسمنها الخوة والمحبة اللي بيننا. أو زايد على إعفاكم جميع. الله يعافيكم ويسلمكم ولا تهونون، ويكثر من امثالكم وامثالكم. مرحبا مرحبا، يلا حيهم الله يبقيك. مرحبا يا ضيفان، يلا لا تهينهم. السلام عليكم. الله يمسيك بالخير، مبروك ما سويتوا. الله يحييكم، مبروك ما سويتوا. الله يبارك فيك. السلام عليكم، مبروك ابو ناصر، الله يوفقك ان شاء الله. حيهم الله يبني بيت. والبرق والامزان يخطب ودها، ما تلزم المزنه وما هلت مدد، يا مرحبا من حدها لا سدها، يا مرحبا من حدها لا سدها. والليل هنا يوم ما حان الوعد، تعدنا في الكايده ونعدها، تعدنا في الكايده ونعدها. من البلد جاتنا ومن برا البلد، تقطع لنا من ودها ونودها، تقطع لنا من ودها ونودها. هي بتنعن ربعنا عاد ولد، حيا الله الشيخان على شدها، حيا الله الشيخان على شدها. حيا الله الضيفان من كل البدد، مدت خطاها واليمين مدها. نشدها. حيا الله الضيفان من كل البدد، مدت خطاها واليمين مدها، مدت خطاها واليمين مدها. في محفل جعله عمى عن الحسد، يلا تصك ابوابها وتسدها، يلا تصك ابوابها وتسدها. كلنا عين اللي يجمل في الهدد، اللي بنى له قمة ما هداها، اللي بنى له قمة ما هداها. كل عزوتها ولد رشد، اشد من حد الجنابي حدها، اشد من حد الجنابي حدها. حنا الحباب اسوات حبل من مسد، على الرجال اللي صعيب ضدها، على الرجال اللي صعيب ضدها. حنا الحباب والعيون من الرمد، على عوانيها يذعذع ندها، وعلى عوانيها يذعذع ندها. حنا الحباب نحل صملة العقد، نقف عليها لين يصغر خدها، نقف عليها لين يصغر خدها. حنا الحباب اشوارنا صيدة فهد، الاشوار صيده لعنب ومن لدها، الاشوار صيده لعنب ومن لدها. نسند على قحطان في جد وسند، ابن مضيم اللي تعب كدها، ابن مضيم اللي تعب كدها. قحطان ربعي لا تعدون. بارك عليه ويجمع بيننا في خير. امين يا رب العالمين. كانت طال عمرك دعوته، والله يوفقه ان شاء الله ويبني بيته، ولا جانا فلوس والعذر. ما انا عطى والمعطي الله غيره من عطانا، انه كثير يستاهله وانه قليل في سمه. سود اعفاك وطولة عمرك. والله والله يحييك. صلى على النبي. ان كان سنة عمرك بينكم بين منصور، ما انا والله ما اخذ ريال واحد ولا تشترون حشاكم. مرحبا ارحبوا، يلا حيهم. كيف الحال؟ يا مرحبا، مبروك مبروك، الله يبارك فيكم. يا مرحبا، يلا حيهم. ابن مضيم اللي تعب كدها، ابن مضيم اللي تعب كدها. قحطان ربعي لا تعدون العدد، يا مخبل اللي قام يبغى عدها، يا مخبل اللي قام يبغى عدها. قحطان حيا الله الضيفان من كل البدد، مدت خطاها واليمين مدها، مدت خطاها واليمين مدها. في محفل جعله عمى عن الحسد، يلا تصك ابوابها وتسدها، يلا تصك. مرحبا مرحبا بالضيف والعالي، ضيفنا الخاص الغالي على شانه، عدد اجدادنا من ماضي الثاني، مبارك بارك وانهل ودانه. مرحبا مرحبا بالضيف والعالي، ضيفنا الخاص الغالي على شانه، عدد اجدادنا من ماضي ازماني، مبارك بارك وانحل ودانه. مرحبا مرحبا بالضيف والعالي، ضيفنا الخاص الغالي على شانه، عدد اجدادنا من ماضي الازماني. لحظة، في ناس جايين. في ناس جايين. مرحبا سلمنا وياهم. السلام عليكم. كيف حالكم؟ الله يسلمك. كله حاله. الله يعافيك. الله يبارك لكم ما سويتم. جزاكم الله خير. تفضل تفضل. لا والله. الله تصك ابوابها وتسدها، ما تجتمع في السالفة حرف وعدد، حنا نجيب حروفها ونعد. كلكم ضيوفنا باسمي وباسم اخواني وباسم جماعتي. نرحب بكم وعزامة لكم، ونبغى من الله ثم منكم توافقون معنا ان شاء الله في هذا المكان غدا بكره، وسلامة الجميع. الله يسلمك. حضرنا والله تلبية للدعوة لكم حزة ومحبة، فإنما الذي يحصل الليلة فيها الخير والبركة، والله ما يكتبنا شيء غيره، وأنا عن الجميع. سلام عليكم. أنا أفداكم. الله يحفظكم إن شاء الله. يلا اللي بيلعب قزوعي يلعب قزوعي. من حدها لا سدها يا مرحبا، من حدها لا سدها، والليل فانا يوم ما حان الوعد، تعدنا في الكايده ونعدها، تعدنا في الكايده ونعدها، من البلد جاتنا ومن برا البلد تقطع لنا من ودها. السلام عليكم، مساكم الله بالخير جميعا. يلا حيوا معنا قصيدة من الشاعر عبد العزيز العلياني زين المنصور، جعله يسلم. تفضل. السلام عليكم، مساكم الله بالخير. دعيتنا يا منصور وجينا لرضاك ولعيناك انت ووالدك واخوانك ولرضا قحطان كلهم. اعذروني ترى الصوت يروح ويجي مع هذا الجو. يا لا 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 لي لا لي يا لا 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 يا لا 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 لي لا لي يا لا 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 يا لا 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 لي لا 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 لي لا لا يا لا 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 لي لا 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 لا. بسم الله المعبود والرحمن، ثم الصلاة على النبي العدناني. سلام يا أهل المدح وأهل الهيبة، سلام يا أهل الجوخ والعماني. سلام يا روس العرب يا رفيدة، روس الرجال مزابدين الجاني، روس الرجال مزابدين الجاني. بسم الله المعبود والرحماني، ثم الصلاة على النبي العدناني. سلام يا أهل المدح وأهل الهيبة، سلام يا أهل الجوخ والعماني. سلام يا روس العرب يا رفيده، روس الرجال مزبنين الجاني. هالمرحبا هالمرحبا وأهل الكرم والطيبة، سبحان من هو كرم القحطاني. صفقوا القحطاني ويستاهلون. سلام يا روس العرب يا رفيده، روس الرجال مزبنين الجاني. هالمرحبا واهل الكرم والطيبه، سبحان من هو كرم القحطاني. من قبل شهرين وانا اتحرى الموعد، واكتب على الاوزان ولا الحاني. وش ينفع اليا قلت واليا قالوا، وش ينفع اليا قلت واليا قالوا، ما ظنتي توفيكم القيفاني. اقولها واقسم بربي صادق، ما مثل خوتكم على الازماني. واليوم جيت الحفلكم متعني، للي مع ربعه طويلة أيماني. لرضاك يا منصور، لرضاك يا منصور جيت الليلة، كيف اعتذر من فارس الفرساني. تمت وانا شاعر وامثل ربعي عبد العزيز الشاعر العلياني، وسلامتكم. صح لسانك كفو. هذا وسلامتكم يا الربع. وأنصاري والذين مبروك يا ابو ناصر، الله يبني بيتك ان شاء الله ويرزقك الذرية الصالحة ان شاء الله. والله الظاهر انا ما تسجل انا. ألف مبروك يا أبو ناصر، الله يبني بيتك وييسر أمرك ويوفقك إن شاء الله. الله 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 الليلة. ولا أوصيك، الله يرعاك. ألف مبروك يا أبو ناصر، الله يوفقك ويبني بيتك إن شاء الله. أول شيء بارك للمعرس منصور، نقول ألف مبروك، وكلمة مع الأخ محمد. وش عندك يا؟ الله يبارك فيهم، آمين، ويوفقهم إن شاء الله. نقول للعم ناصر ألف مبروك زواج منصور. احنا جيرانه جومان بن علي بن عبد الله المالكي. الوالد يبلغ السلام ويقول لكم ألف مليون مبروك. أولا أنا عندي بيتين بس قلتها، بس ودي أقولها للعم ناصر المنصور، الله يوفقه إن شاء الله. أقول يا سلام الله على قحطان واحد واحد، والضيوف اللي لفوا من كل دار وديره، عد ما هل المزون وعد موعد الراعي، لجل منصور بن ناصر غالي تقديره. وسلامتكم. حل الحباب نحل صملة العقد، نقف عليها لين يصغر خدها، نقف عليها لين يصغر خدها. حل الحباب اشوارنا صيدة فهد، الاشوار صيده لعنب ومن لدها، الاشوار صيده لعنب ومن لدها. نسند على قحطان في جد وسند، ابن مضيم اللي تعب كدها، ابن مضيم اللي تعب كدها. قحطان ربعي لا تعدون العدد، يا مخبل اللي قام يبغى عدها، يا مخبل اللي قام يبغى عدها. قحطان ربعي. حيا الله ضيفا من كل البدد، مدت خطاها واليمين مدها، مدت خطاها واليمين مدها. في محفل جعله عمى عين الحسد، يلا تصك ابوابها وتسدها، يلا تصك ابوابها وتسدها. ما تجتمع في السالفة حرف وعدد، حنا نجيب حروفها ونعدها، حنا نجيب حروفها ونعدها. ما شاء الله الرحمن يا صوت الرعد، والبرق والأمزان يخطب ودها، والبرق والأمزان يخطب ودها. ما تلزم المزرة وما هلت مدد، يا مرحبا من حدها لا سدها، يا مرحبا من حدها لا سدها. والليل فانا يوم ما حد. تريليون مبروك يا ابو ناصر، الله يبني بيتك ويجعله بيت الصيب والنصيب. و1000 تريليون مبروك، ونقول لك كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم: بارك الله لكم وبارك عليكم وجمع بينكم بخير. الله يوفقك يا ابو ناصر ويبني بيتك ويرزقك الذرية الصالحة الناصحة ويجعل حياتك حياة سعيدة، وعقبال عبد الرحمن وباقي الشباب. شكرا. فتشكني واقول ماني بمحتالي يا اخوي حمد، خيلت انا اليوم من. لا لا بقول لك الله يوفقك يا ابو ناصر ويبني بيتك ويرزقك الذرية الصالحة ان شاء الله. ابو ناصر الله يوفقك ويبني بيتك ويرزقك الذرية الصالحة، اللهم يبارك لك ازواجك. نسند على قحطان في جد وسند، ابنا مضيم اللي تعب كدها، ابنا مضيم اللي تعب كدها. قحطان ربعي لا تعدون العدد، يا مخبل اللي قام يبغى عدها، يا مخبل اللي قام يبغى عدها. قحطان ربعي لا تعدون العدد، يا مخبل اللي قام يبغى عدها، يا مخبل اللي قام يبغى عدها. ما تجتمع في السالفة حرف وعدد، حنا نجيب حروفها ونعدها، حنا نجيب حروفها ونعدها. ما شاء الله الرحمن يا صوت الرعد، والبرق والأمزان يخطب ودها، والبرق والأمزان يخطب ودها. ما تلزم المزرعة وما هلت مدد، يا مرحبا من حدها لا سدها، يا مرحبا من حدها لا سدها. والليل هنا يوم ما حان الوعد، تعدنا في الكايدة ونعدها، تعدنا في الكايدة ونعدها. من البلد جتنا ومن برا البلد، تقطع لنا من ودها ونودها، تقطع لنا من ودها ونودها. يا بنت عن ربعنا عاد ولد، حيا الله الشيخان على شدها، حيا الله الشيخان على شدها. حيا الله الضيفان من كل البدد، مدت خطاها واليمين مدها، مدت خطاها واليمين مدها. في محفل جعله عمى عن الحسد، يلا تصك ابوابها وتسدها، يلا تصك ابوابها وتسدها. كل العين اللي يجمل في الهدد، اللي بنى له قمة ما هداها، اللي بنى له قمة ما هداها. كل بنت عزوتها ولد رشد. ألف مبروك يا ابو ناصر، الله يبني بيتك ويجعله بيت النصيب والحق لما يخيب، ومنك يا طويل العمر والسلامة العيال ومنها المال، وهلا هلا في أول ليلة. الله يسلمك. كل بنت عزوتها ولد رشد، أشد من حد الجنابي حدها، أشد من حد الجنابي حدها. حنا الحباب أسود حبل من مسد، على الرجال اللي صعيب ضدها، على الرجال اللي صعيب ضدها. حنا الحباب والعيون من الرمد، على عوانيها يذعذع ندها، وعلى عوانيها يذعذع ندها. حنا الحباب نحل صملة العقد، نقف عليها لين يصغر خدها، نقف عليها لين يصغر خدها. حنا الحباب اشوارنا صيدة فهد، الاشوار صيده لعنب ومن لدها، الاشوار صيده لعنب ومن لدها. نسند على قحطان في جد وسند، ابن مضيم اللي تعب كدها، ابن مضيم اللي تعب كدها. قحطان ربعي لا تعدون العدد، يا مخبل اللي قام يبغى عدها، يا مخبل اللي قام يبغى عدها. قحطان ربعي لا تعدون. حيا الله الضيفان من كل البدد، مدت خطاها واليمين مدها، مدت خطاها واليمين مدها. في محفل جعله عمى عن الحسد، يلا تصك ابوابها وتسدها، يلا تصك ابوابها وتسدها. ما تجتمع في السالفة حرف وعدد، حنا نجيب حروفها ونعدها. الضيفان على شدها. حيا الله الضيفان من كل البدد، مدت خطاها واليمين مدها، مدت خطاها واليمين مدها. في محفل جعله عمى عن الحسد، يلا تصك ابوابها وتسدها، يلا تصك ابوابها وتسدها. كل العين اللي جمل فرهدت، اللي بنى له قمة ما هداها، اللي بنى له قمة ما هداها. من غابة عزوتها ولد رشد، أشد من حد الجنابي حدها، أشد من حد الجنابي حدها. أن الحباب اسوات حبل من مسد، على الرجال اللي صعيب ضدها، على الرجال اللي صعيب ضدها. حن الحباب والعيون من الرمد، على عوانيها يذعذع ندها، وعلى عوانيها يذعذع. رايحين عشان نخلص موضوع. اخبارك؟ الحمد لله انا طيبين. طفي جوالك يا طلال. يا لا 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 يا لا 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 لا، الله يكثر خيركم يا أهل الواجب، يا أهل التواريخ وأهل المدح والرياضة. الله يكثر خيركم يا أهل الواجب، يا أهل التواريخ وأهل المدح والقاله. والله لو اني ماني من رمس عيالي، لكون ذا الليل من صلب قحطاني. لا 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 يا لا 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 لا، لكون ذا الليل من صلب قحطاني. الله يكثر خيركم يا أهل الواجب، يا أهل التواريخ وأهل المدح والقاله. والله لو اني ماني من روس عيالي، لكون ذا الليل من روس قحطاني. وينك يا منصور؟ يا لا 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 لا. ألف مبروك يا منصور ذا الاحتفال، ألف مبروك يا منصور ذا الاحتفال. الله الله من صف ومن مهرجان، أخوياك الذي ذول أخوياك جونك، ذول أخوياك يا منصور من كل ديره، خوتك تعتبر تاج على راسنا. لا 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 خوتك تعتبر تاج على راسنا. لا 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 خوتك تعتبر تاج على راسنا. ألف مبروك يا منصور ذا الاحتفال، الله الله من صف ومن مهرجان، ذول اخوياك يا منصور من كل ديره، خوتك تعتبر تاج على راسنا. ألف مبروك يا منصور ذا الاحتفال، الله الله من صف ومن مهرجان، ذول اخوياك يا منصور من كل ديره، خوتك تعتبر تاج على راسك. ارجع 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 ارجع. يعطيكم العافية. قسعي قسعي. مفتاح ضايع حق جنس. مفتاح ضايع. عبد الله خلاص. لا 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 فكرنا من الاعلانات. لا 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 لا. ربنا نرجع كما كان الوقت قاسي وكان المناخ ما يذوق الطعم من يعتزي قبل مضي وحزت الهنا عزي يا سرحان وبخاطهم قبل زعيم هبة الحد وتلوف العتاب الحبل الحواجر قمة الميدة والجرح القريب ميدة خير ما شده وابشرك جمع الجحادر مخلص الغريب نحتمي نهتك سيوفهم نطوى العطر خصمهم ينهون والباب وعيونه تشوف الحمايا في عبيد احمد العصر قدم لما تنفزعتها خزرها خزر وسمعة الغد حكما نور الليل العتيم ميدهم مثل الجديد الامجاد دمعه ورجع الفقش الحرب مجهول وغشيم باشت الاتراك حاطوه في عسان واشهد ان اشرفنا راح فرحهم جميل والمواقفهم تجمل المخاطر والصدام غزوتهم كم ولد شيخ يتيم رحبهم بالحرب ترحبهم بابل الضيوف من بني عمه قحاطنا خير ونعيم والله يسلم الطق واكبر الحذوف والله يسلم من الطق واكبر الحذوف كلما جت المصايب مثل هم الغيم نجهر بصوت المغاني ونلعب بالسيوف نجهر بصوت المغاني ونلعب بالسيوف يا ابن فصل شعل الكاف بصوت العدم شوش برأس الملايين ومية الاف شوش برأس الملايين ومية الاف ضيقنا ذكره مثل ربا تخرب وصف فكره مثل توصيف فهذا الوصف وصف فكره مثل توصيف فهذا الوصف لو حمول مثل الجبل راحت حطيم ما تعجز لو ظرف من اكبر الظروف اقحط نسمع على نايف. جت لسانك. سيوف.